ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم لا إله إلا الله فاكتب لنا لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد وما كان محمد آمن بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي أعوذ متانغو نيننا بالله الله تعالى من الشيطان دبر جاكوما رجيم من كتب كل بون فانتي منصول لما دينغرام ميبيتو بسم الله وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها رحمن قل ادعوا الله وادعوا الرحمن رحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم فمن أظلم جونتو نيغي خسيا ممن كذب ممن كوي مغوتي كذب من غفاني اندروكي على الله تعالى حكولا وكذب غفاني اندروكي فنان بالصدق تونيا لا ولم أرفانوتي إذ تمومنا جاءه أرفانو لا داماريغو كان أليس مثوى فسبت دينغرا مانكي بان في جهنم كنو للكافرين كافرولين والذي مغومن جاء ناناتا بالصدق أنين تونيولن كيلا محمد تي وصدق أخطنياندروكي به وتونيا لا أولئك ومن كتب بتول دونكيلو هم المتقون ولم ألنياسلان نافانتي لهم ما فمبيين يشاءون ينيول خمين كانوا عند ربهم ماريغو يا ذلك وأجان سطو دي جزاء المحسنين ولم ينيا بارلا سرالتي ليكفر الله تعالى كفاس برخالوكي عنهم يتلما أسوأ الذي كوجاكو من عملوا نيخا بار دنيا كنو ويجزيهم أسي سرافنا أجرهم إلى براجو لا بأحسن الذي كمي فين بتولا كانوا يتون ترتا يعملون كمين بار دنيا كنو أليس الله تعالى منكبا بكاف وصلاتي عبده على كلا جون محمد باين ويخوفونك كلا باي بلا سلانكا بالذين من دونه يمنك الله تعالى دولم جلانتي ومن يضلل الله تعالى خمو من فيلي فما من هاد كان دبر بخمي سوتو له ومارغو ين ومن يهدي الله تعالى خمو من كاندا فما من مضل في البخمي سوتو له ومارغو ين أليس الله تعالى دو منك بعزيز ولا من صوتي ذو انتقام من كتا سارا لا باتي ولا إن سألتهم كلا باني حمك كافر نينين من خلق كون من سجما خداروك سماوات فتورولولا والأرض يعني بانكو فنان لا يقولن الله إسافك الله تعالى لمو قل أفرأيتم يقول كلا بانجي أفرأيتم الانخبال بان ما تدعون المن باتوغان من دون الله تعالى قول لهم جلانتي إن أرادني الله تعالى لفتنت كلا بالا بدر أم صوت من تورولا هل هن فل جلان دون كاشفات وزكي كتاراتي دره من تورولا أو أرادني الله تعالى لفتنت كلا بالا برحمة كبن ملا هل هن فل جلان بان ممسكات متروكي رحمتي من صل نمولا بان كل إلى بانجي حسبي الله وانت وسلم الله تعالى عليه يتوكل المتوكلون وتنتنا بيسي تنتين عليه الله تعالى للا كل كلا بانجي يا قوم اعملوا يا قوم نمقلوا اعملوا البارا على مكانتكم الحالو كان إني دكيلا با عامل دفن بكلا بار لالتي فسوف واجب لهم تعلمون السنالهم من موجما يأتيه عذاب ينقض بنا الجنكان يخزيه أبا مارك دخيالا ويحل عذاب ينقض بويلا عليه ومارك كان مقيم ينقض بمدومارين إنا أنزلنا انت الله تعالى أنزلنا الكتاب عليك للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل
فإنما يدل على فيلو جنو بودي عليها أبا ماري غولما وما أنت إذا كيلا با منكي عليهم كيلفلاتي بوكيل نكمن كافر الما الله تعالى كن في منصو يتوفى الأنفس أترسي نيول موتا حين موتها سايا وقتو لا والتي نيول من لم تمت نن لا سايا وقتو مسي في منامها أصل متلسين وقتمولا ويمسك التي أصل نيول تو موتا قضى الموت يو سايا واجبياتا عليها نيول مما ويرسل الأخرى أصل نيكو تلمبلا من سايا وقتو مسي إلى أجل كتر وقتو ما مسمى سايا وقتو تي إن في ذلك إن الآيات كاوكوبا تارتا ذلك في ذلك نينكو تو غامن تو سون ساغي لقوم مغوين يتفكرون من سي تخسي أم اتخذوا أم فندون اتخذوا يخمترول كبان من دون الله تعالى كولا شفعاء كان جور لالتي كل كيلا بانجي أولو كانوا أنا عطريتون كتا لا يملكون هول من متول ممر لكنو ولا يعقلون شيئا فين دينا كان جوروتو ولا يعقلون ميها كلمة يا فنان كل كلا بانجي لله الشفاعة وكان جورو بيب الله تعالى لين جميعا أمومي بي ملك السماوات له ملك السماوات سام فتورو لو ما سيابي الله تعالى لبلو والأرض أني بانكو فنان ثم ترجعون البيب لساجل إليه الله تعالى لما وإذا ذكر الله تعالى الكور ساجي وحده استمز وحده أتدرون اسم عزت قلوب الذين مغل سيسو سيتي مغل فندو سيتي لا يؤمنون من لي ماليا بالآخرة ما وإذا ذكر الذين من دونه ممن الله تعالى ولم جلانتي إذا هم يستبشرون قل كلا بانجي لا هم ماريغو فاتر السماوات والأرض أني بانكو فنان عالم الغيب والشهادة أني كل من بانجيرين أنت الله تعالى تحكم بين عبادك فيما كانوا يختلفون فيه ولو أن للذين ولو أن للذين ما ظلموا في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق ما بهم كانوا يستهزئون به فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى ما عنهم كانوا يكسبون فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء
فيصيبهم سيئات ما فنجو سيل سوتو كسبوا من باري بلولا وما هم يدو مانك بمعجزين نسأل الله تعالى دان على ينقطو ما أولم يعلموا أن الله تعالى يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك إن الآيات في ذلك لقوم يؤمنون قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصروا واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرط في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن كرة لي فأكون من المحسنين بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس مثوى في جهنم للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون كل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن سكرت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله
fa'bud akonte bole batula wa kum minash shakirin ake kapini mansola ne mo tantulati wa ma qadarullah wa an kafiru ma Allah ta'ala bunya haqqa qadrihi bunya fanna yusagla man sinya fula fi wa ma qadarullah ma Allah ta'ala hakodi haqqa qadrihi to nya hako fanna wal ardu banko mebe banko de jami'an amu mebe qabdatuhu Allah ta'ala bulfanya kilinti yawmal qiyamati qiyamulun was samawati san fatawrlo fanamde matwiyatu Allah ta'ala solbe danfile bi yaminihi ba konyo kono subhanahu sirnya bi Allah ta'ala yen wa ta'ala maso kallan keta amma yushrikun amma kabrin femma yushrikun men fulaka ko Allah ta'ala batoma wa nufiqa akon se futero ke fi suri noro binyo kono butoti fasa'iqa man da fen bese fara fi samawati san fatawlo kono wa man ani da fen men fil ardi me banko kan illa man fo da fen men sha Allah ta'ala men nafaqo la nyini thumma nufiqa ukhra kon sena buto fe suma nufiqa sena fetum fero ke ukhra sinya ko ten fihi buto kono fa idha hum isa da fen mu mebe qiyamun be se wuli khaburo kono yanzurun be jubero ke kan wa ashraqatil ardu banko se geya bi nuri rabbiha argon lo noro la wa wudi'a al kitab isena ke barol kitabo isa landi waji abin nabiyyin annabi mol be nati wa shuhada'i ani sedol wal malaikol mentumbe kilifili mo lo ke barol safi wa qudiya bainahum wa qudiya isena kiti bainahum dafen tema bil haqq kabrin to nyala wa hum witalde la yuzlamuna indi to nyigila mi fe nakasila barajo la wa ufiyat kullu nafsin iseni lama isasara ma amilat men bara beton bara jafoto wa huwa ate Allah ta'ala a'lam bima ala terlon ni fenna bima kabini fenna yaf'alun ke bara jala jon men bara beton ni bara jafoto wasiqa alladhina ise mogol malaikol se mogol kunun khisamba kafaru mel kafiriyata ila jahannam kima kono zumra jama hatta idha ja'uha kafirul jamani futata jahannama dala futihat abwabuha jahannama kantala iset jahannama da yele wa qala lahum khazanatuha jahannam kantarla safo jahannama din yen alam ya'tikum rusulun safo yen fukila ya motum manatel kambang minkum membotal fanto yatluna be karanke kan ayati rabbikum almarigolo ayola alaykum ateliyen وينذرونكم المسلم فنا لقاء يومكم على بين هذا بين بيلوم من النالباكونو قالوا جهنم دين سافو بلا نام تونيا ولكن باردون حقت كلمة العذاب ينقطو دالو لواجبيات على الكافرين كافر الماء قيل ادخلوا قيل إسافو ادخلوا أبواب جهنم بندالا خالدين فيها جهنم سوكونو فبئس مثوى المتكبرين أكو سبت دينغرا جاكوياتا من كتفند بنيا لا سبت دينغرا ولم جهنمتي وسيق الذين ملائكة سمول سبا تقوا من سلنت اتقوا ربهم من سلنت ماريو إلى الجنة سوكونو زمرا جما حتى إذا جاءوها الجنة ديني فتت الجنة بندالا وفتحت أبوابها كان الجنة كانت لا الجنة بندايلي وقال لهم خزنتها الجنة كانت لا سافو بجنة الجنة دين سلام سافو كيسو عليكم أباتل الجنة ديما تبتم البيتيات البلو كونو فادخلوها الجنة سول كونو خالدين الخلامة وقالوا الحمد لله الذي وقالوا الحمد لله الذي الحمد تنتو لله الله تعالى الذي صدقنا وعده أخن لاهد منا هاتنياندي وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء دينغرا نشاء
منا فنعم أجر العالمين أكو براجو بتياتا من كتب أرجان جن سراتي وترى الملائكة الله تعالى كلا اسم ملائكة الجي حافين من كان من حول العرش لا ريسو كارا يسبحون الله تعالى سبحانه وتعالى بحمد ربهم من بنيامير مارغو تانتولا وقضي isena kiti بينهم itema بالحق kabin tonyala وقيل isafo الحمد tanto لله Allah taala yang رب العالمين kena tafi mariwoti البيغاجين pajani ngata mi pas kuntu sa soro kutulum de pas kutulum nga bloqué sino sa bismillahirrahmanirrahim بسم الله الرحمن الرحيم حميم الله أعلم بمراد به الله هنين كولون حميم تو تنزيل الكتاب نم كتاب ولا جيغوتي من الله مت الله تعالى العزيز من كتان ولا من صوتي العليم من دون جون الحال ولا غافل الذنب أترم جنو بو خفر لاتي وقابل التوب أترم توبو براجو متلاتي شديد العقاب من ينقطو غدمين ذي الطول أترم فونين سري دونكيتي لا إله نياباتو من سنتي إلا هو فاتي الله تعالى المسير وساقي دينغرا إليه الله تعالى عليا ما يجادل ومي سوسورك في آيات الله إلا الذين كفروا من كافريات فلا يخرجك وكيلا با ومولكني مرسا تقلبهم إلا ما يلمن في البلاد ساتي كونو كوي بتا ساتي دولا ولا جحتاكم دافير لو نيامنا بولين ساتي خطا ساتي كوتن كذب قوم نوح قوم نوح لما وافن يندروك قبلهم مكان كل نياتو والأحزاب يعني كان كافر ولا كيلو من بعدهم والكولا وهمت كل أمة منتو حميتا برسولهم إلى كيلا خافقا ليأخذوه ويسوى إلى كيلا متفقولا وجادلوا يخصصر لوك بالباطل كابين باترو كان يدحتوا يدحد الحق فيستو نيالتها به وصصر لولا فأخذتهم ما سوكاهم تا ينقطولا فكيف نياجوما كان عقاب أكون ينقطو كتاي منيادي وكذلك نعلم حق كلمات ربك إيمان قول دالو واجبياتا على الذين كفروا من كافرياتا أنهم كل مغل دي أصحاب النار بكلا كما دون كيلتي الذين يحملون العرش الذين ملايكل من يحملون العرش ومن حوله عند فيلم بوكارا يسبحون الله تعالى سبحانه بحمد ربهم ويؤمنون لمن يتلي به الله تعالى ويستغفرون الملائكة سخفوا جنوب خفروا للذين آمنوا من لمن يتا ربنا الملائكة سخفوا ماريكو وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم الله تعالى يتنغى عذاب الجحيم كما ينقطوما ربنا وأدخلهم إلى جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم إن الذين كفروا ينادون
sitogula lamaqtullahi Allah ta'ala jusubo akbar wala khasiya min maqtikum wala fana jusuboti ittud'auna ize tuntumo men na tud'auna khatel kili ila al-iman liman yakun dunya fatakfurun al-kafir ya liman yama qalu isanafo rabbana isawmarigo amattana thnatayn yantel la fari kham fa sinya fula wa ahyayta thnatayn na bol fana sinya fula kom fa sinya fula umu imanima ifure malti Allah ta'ala na tay iduna ta balu kono ibaluta après ça ya na tay soto akay sin fa ko floti ina tay le koni khabo khabo ko na kede balu kum floti iyo فاعترفنا isafu silan tel son tan khirata بذنوبنا wo manga membe baran son ta masilan فهل ila خروج fo funti dingrabe kerim bang من سبيل kabin silola memenal dunya wa ذلكم menjenti بأنه an kunyamuninti إذا دعي الله Allah ta'ala la koto sagi وحده ate kilindoron كفرتم atel kafir wa se kafir ya woma وإن يشرك ni dun gafula kafu به Allah ta'ala ma تؤمنوا asliman ya wala فالحكم لله hukumu kito de لله Allah ta'ala la bulu العلي men tamasa kallan keti الكبير man saba هو الذي adre man sodi يريكم akal jerindi آياته al dalilullah وينزل وينزل رزقا harje hele jigi لكم atelien من السماء musan santol musan joti وما يتذكر bare mo mi ka wandi wala إلا fo من ينيب illa man fo mo men من fo mo men ينيب min kata fana sagila ta man Allah madar man soma فادعوا الله Allah ta'ala batu مخلصين dina دينا dino bato khalsa له Allah ta'ala yen ولو كره الكافرون hanin kafiru hawo konni رفيع الدرجات rese mo darajo ko tota ذو العرش atel ma la reso ma goti يلقي الريح روحا ase jibril ki من ala أمره yamoro kan على من woma يشاء hal nyini meyen من عباده kabinal jon kono لينذر base mo kol masilan يوم التلاق en yawma talahi melum walum benlum to kom kafirol ni misino se ben ani sans fata wuro men be dafel men beje ani men be banko kan fana bese be akhyamul bese be malakol ni hadmani bese be kitol يوم هم بارزون yawma hum lumben barizun dafel be fundi la khaburo kono لا يخفى شيء wolum fen minhum على الله Allah ta'ala ma منهم dafel la koto لمن الملك woni sabu ko mansiyabe jombulu اليوم bilun to لله Allah ta'ala la bulu الواحد men kata mansa kilinti القهار ate kata mansuti اليوم bilun to تجزى kullu nafsin ni lama woni lama isasara بما kabrin fenna كسبت amen bara betu ani bara jahoti لا ظلم اليوم ko to nyigi mi tebi إن الله Allah ta'ala سريع sari'ul hisab سريع الحساب atere la korosi wakatari وأنذرهم kila ba makka kafiro imasilan يوم الآزفة yawmal azifati walum lumem molbe comme asfatu yawmal sutiyal nyogonna idil qulub parce que molbe sutiyal idil qulub tumo satare yo juso sonde melu idil qulub ko ni hadal sonde melu la dal hanajir nafutata kan khoron ko don yo kan khoron ni wala ni su ko ni bola nabi ni wala nafutata je dingirala la dal hanajir kan ko ton dinna kazimina nafutata je hada gamu bala ma lidh-dhalimin ma min hamimin teri misoto lidh-dhalimin pandoro barla yen wala shafi'an kanjor la fana misoto yuta mennakum wa mutala ya'lam Allah ta'ala londin kha'inatal a'yuni nyal sunyaro jubi sunyar comme khas ibe jubero la mais sunyato jubi wala وما تخفي الصدور يعني صندمي خمين قلو والله الله تعالى يقضي بالحق والذين يدعون من دونه الله تعالى قولا لا يقضون بشيء إن الله تعالى هو السميع البصير أولم يسيروا في
في الأرض banko kan فينظروا dubero ke كيف كان yo kaifa كيف nyajuma kana akhibatu alladhi عاقبة الذين walla banjago ke nyamenna كانوا men dun tarata من قبلهم hital sawa wal كانوا mogol tarata هم wal fanfan أشد wala tumbe gol yari منهم dinaka makka kafirolti قوة ngamni sembola وآثارا banko fannono في الأرض banko ka notu banko kan فأخذهم الله Allah ta'ala na tawul mogol mutayan katola بذنوبهم junubo sabula وما كان ma kana min واق nga ba man soto لهم o mogol yen من دون الله من الله abu Allah ta'ala yang katoma ذلك wa men jenti بأنهم itel mogol de كانت تأتيهم rusuluhum ila kilari ya mogol tunna taytel kanne بالبينات min dalla ko yolu فكفروا inata kafiriya فأخذهم الله Allah ta'ala himta yang katola إنه Allah ta'ala قوي term sembo dun keti شديد men shadidul iqab العقاب men yang katobe khatimin ولقد أرسلنا Musa ki بآياتنا anin no ka kuwolu وسلطان anin dalilo fanan مبين memelan kene marin إلى فرعون firawuna kan وهامان ani hamana وقارون ani qaruna فقالوا ina tafo ساحر ko Musa mu korte kelalti كذاب ko fanya fo lalumu فلما جاءهم tumo men Musa na tetel kan بالحق anin tonya من عندنا Allah ta'ala ya قالوا اقتلوا قالوا يخافوا قالوا اقتلوا قالوا يكو اقتلوا الفقر كي أبناء الذين المغلدين فخا آمنوا من لمن يتا معه كفر موسى ما واستحيوا نساءهم خيد موسى تبلو كنو وما كيد الكافرين كافر ولا دبرو من كيف فنتي إلا في ضلال وفيلو كنو درو بحلقو كنو وقال فرعون ناتافو ذروني هل انت فرعون تجي أقتل موسى فقال وليدعو ربه amari ko to bula ha pura sa fa sa nyamenna إني akonte firawna أخاف ndebe silandin أن يبدل dinakum Musa kana lanin dinu kana yelema أو أن يظهر fasada wala kana ta tinyaro lankene ma في الأرض banko kan وقال Musa nabi Musa nata bange إني konte de عذت ndebe tango nyinina بربي marigola وربكم ani alfanu marigo من كل متكبر fantu bunyala mo mebela لا يؤمن man di man ya بيوم الحساب korosiloɗumna وقال rajulun kebana tafo مؤمن kita mu'minoti من آل فرعون firawna fana no dimbaya kono يكتم إيمانه tun halli man ya nugun ya malan kelema أتقتلون رجلا ko false keba mugo faga bang أن يقول ko khafo ربي الله ante margum Allah ta'ala alti وقد جاءكم adunga felenti anatal kan بالبينات ani mujijatolu من ربكم motal marigola وإن يكن كاذبا ate wo kumo fola nakita fanya folati فعليه كذبه fanya jino ba fankan وإن يك صادقا na dun keta to nyantun tele kumoto يصيبكم بعد بعد الذي fendo saltella soto يعدكم al gongondir la ko menna إن الله Allah ta'ala لا يهدي man ami mo kanda هو mo men مشرك min keta don tamilati كذاب min keta fanya fola bati يا قوم ako ke ban kon na mo kolwo لكم الملك ko bi mo man saya balbulu اليوم bilun to ظاهرين belankene mari misra banko kan في الأرض yo fil ardi banko ko misra banko ti فمن ينصرنا ko don bentel de mala من بأس الله Allah ta'ala yang katoma إن جاءنا min yang katoni natan tel kan قال فرعون firawna nata bange ما أريكم kwatel mogol mal jeri ndi إلا ما أرى illa ma ara fo fe men ta menje andi akad ndum alaji ko fa men janyala وما أهديكم mal kan dafenna إلا سبيل الرشاد kon dakal kan la silo men wala silo men betilindin وقال الذي مغنا تافو آمن من الإيمانياتا يا قوم أكون مغلو إني تدي أخاف سلندين عليكم أتلكوا كتو مثل يوم الأحزاب يوم الأحزاب قطو من كافر ولا جماعة سوتو كان الفانا سوتو مثل دأب فيرن قوم في نوح
مثل داب قوم نوح إنهم مغول من خيني سوتو وعاد أني أدون كولو وثمود سمودون كولو والذين أني مغول من بعدهم من ناتيت الكولا وما الله تعالى دم من سبتي يريد إن الله فيتا ظلما تونيغولا للعباد على جون لا ويا قوم كيبا كنا مغلو إني ندي أخاف عليكم يوم التناد دي لومي البي ولا اخيام لونتي لومي ñon xa ñon to bula parce que comme isa fo tam tal sorto kaf kono wana da ashabun nar ashabul jannat an salamu an afidu alayna min al-may comme isa ñon to bula wa ashabuna da ashabul jannat ashabun nar qad wajadtum ma wa'adukum rabbukum haqqan qalu na'am fa adhana mu'adhdhin bayna Allah wa zalimin isa ñon to bula kafirul ni mu'minun men adjana kono ni mebe jahannama si ñon to bula aljanna jahanam din sa fo en ko xa jio sari kan be altala khi khadi men aljanna ko ni sa ko inna Allah haramhum ala al-kafirin يوم تولون لم يعلبي برلا مدبرين كان كو ياسي كو دي اسكي برلا دي ما لكم ما من عاصم ما من عاصم لكم من الله تعالى ينقطو ما ومن يضلل الله تعالى من في لوني فما من هاد كندر بخمي سوتو له وما ريغو ين ولقد جاءكم يوسف يوسف النبي يوسف ناتل كان من قبل نياتو جاني موسى كان بالبينات عندل جمالو فما زلتم المولي في شك مما جاءكم كبر فنتو جاءكم يوسف ناتا به بكومنتي حتى إذا هلك فو يوسف سايتا ما ماريغول نيموتو قلتم هل ناتا فو لن يبعث الله رسولا يوكا الله تعالى كيلا من بعده يوسف كولا كذلك يدل الله من الله تعالى سمغفلي هو مغمن مسرف مكردنا تنبلا باتي مرتاب سكلا باتي الذين مغمن يجادلون في آيات الله الله تعالى نوكا كوتو بخير سلطان من كدليل كانتي أتاهم من ناتي تلكن كبر مقتا عند الله تعالى يا وعند الذين آمنوا كذلك يتبع الله تعالى كاسي نوتروكي على كل قلب صندمي ما متكبر من كتفنا بونيا فانتو بونيا صندمي جبار من غارينتي باتي وقال فرعون بانجي يا هامان ابني صرحا وبونجان لو لعلي لي yo bunjan lonte yen la'alli adobato ablughal nse aw asbab kon se futa san se sababu soto mimne futa la san santo asbab as-samawati senkata san fatawrulo sababoti attali'a konte se yingi ila ilahi musa marigoma wa inni ako barinte fante la azunnuhu yonga musa jigile كاذبا فنيا فولا لماتي وكذلك قولنا نيالما زينا كما ستيروكي فرعون نياكوتو سوء عمله على كبار جهولا وصد عن السبيل فرعون خالص ساغي سلابتو ما وما كيد فرعون دبرو مانكي فنتي الا في تباب فو خسا فو بونو درون وقال الذي منصوناتا وقال الذي مغوكي باناتا فو امن اللي مانياتا يا قوم كنا مغلو اتبعون على بلانتنو ما اهدكم نالبلاتنو من سالكاندا سبيل الرشاد تونيا سيلو ميمتيليندين يا قوم كنا مغلو إنما هذه الحياة مبالون دي دنيا بالوتي متاع دحام دينمو وإن الآخرة بالودي هي وفانفان دار القرار والمسابطو لوتي من بدومارين من عمل من بارتا سيئة بارجحولا فلا يجزى داماري سرالا إلا مثلها فانيغندو ومن عمل من بارتا صالحا باربتولا من ذكر أو أنثى ولا مسولتي وهو مؤمن خطر ماريغو مؤمن لهم فأولئك من كتب تولدون يدخلون الجنة سوكونو يرزقون بخير حساب فيها الجنة كونو بخير حساب أمانك كروسيلي كانتي سلام كون سأقول سلو سيتل جنة يجبكم أيوة باي جام هيز بولت أني سال نكاس سيتل Oh, non, vous me dites ça.
bismillah comme ça yam hizbo da su